أسأل الله باسمه الأعظم الذي إذا سئل به أعطى وإذا دعي به أجاب أن يفرج هم المهمومين. اللهم فرج هم المهمومين، اللهم فرج هم المهمومين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف بلطفك مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اجعل لنا من كل هم فرجا، ومن كل ضيق مخرجا، ومن كل بلاء عافية، وارزقنا من غير ما نحتسب. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، وعاف مبتلانا، وعاف مبتلانا، واغفر لموتانا، واغفر لموتانا، واغفر لموتانا، واجعل أخرانا خيرا من دنيانا، واختم بالسعادة آجالنا يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والجبن والبخل وضلع الدين وغلبة الرجال. اللهم لا تفرق جمعنا هذا إلا بذنب مغفور، وعيب مستور، وعمل صالح متقبل مبرور. يا عزيز يا غفور، اجعل خير أعمالنا أواخرها، وخير الأيام يوم أن نلقاك. لا تجعل لنا في مقام